السلام عليكم، كيف حالكم؟ طيبين؟ معليش على التأخير كذا، أنا أسبوعين ما نزلنا شيء. المهم اليوم إن شاء الله بشيل البوية بالكامل، خلاص البوية القديمة خلاص نودعها إن شاء الله بالكامل، نشيلها لجنب السائق وجنب الراكب، نفك الأزياء هذه عشان لا تنعدم. هي بالأصل تيجي لونها أسود، يعني زي العتب تحت أسود وهذه أسود والنياكل أسود، وعشان نفك الأزياء هذه لازم أفك الديكور بالكامل من الداخل، ما عليك من الحوسة الجوا بالكامل نفكه، وهو الباب الخلفي عشان الأزياء هذه، وإن شاء الله نزيل البوايا. اليد دي ما يحتاج نفكها أصلا لأنه عندي جديدة، خليها تفك مو مشكلة. نفكها للصباط عشان لا تنعدم كمان. إن شاء الله ترقبوا إن شاء الله. فكينا الأزياء هذه الأمامية هذه الخلفية، فكينا المساطر، فكينا النيكل الليلة، هذا الأمامي هذا الخلفي، هذه قطعة نيكل كامل من الباب الأمامي للخلفي. أنا الحمد لله بكليبساتها، يعني ما جاء كليبسات. الحمد لله خلصنا 80-90%. الدليل اهو، المعجون
الحمد لله نزلنا يعني كمية مرة ما يحتاج قدامهم. ان شاء الله دحين اكمل الجنب الثاني وهرجع تاني، لسه ما خلصت. افك الاسطبات، الدنيا هنا كاملة افكها بالقاعدة السوداء هذه، قاعدة حق اللوحة كاملة افكها. جبت باب لانه طلع عندي مشكلة بالباب هنا، شوف صدع. فالافضل نغير، والباب رخيص يعني مو غالي، خدنا باب نظيف الحمد لله يعني، اغراضه كاملة مرة. نركب الباب ان شاء الله ونحرق البوية كمان نزيله، والباب الامامي يعني ان شاء الله اليوم نخلص ان شاء الله. انا اول شيء سويت فكيت الباب القديم وركب الباب الثاني. طبعا ما يحتاج فك وسهل، كلها 4 و5 مسامير 12، 1 2 3 4 5 12، والباب ينزل كامل. الموديلات القديمة يعني أحسن شيء فيها ما فيها أسلاك كثير وضفائر، فك وركب على طول، باب منول يعني أمور طيب. هذا الباب القديم، شوف الصدى، شوف المعجون آثاره باينة، شوف الصدى هنا كمان. الأفضل تغيير أحسن. ترقبوا إن شاء الله، دحين ببدأ بالإزالة إن شاء الله. فكيت الاسطبات، فكيت القاعدة كمان، الاسطبات بالكامل زي ما قلت لكم. اللي لحالي اليوم ماني قادر يعني وقت الفك اصور وكذا. المهم فكيتها، حطيت المادة ويعني فكيت الازياق كمان، الازياق كلها فكيتها، والنياك دي كلها فكيتها، واللي فوق كمان فكيته. هذه القطعة هذه زي ما قلت لكم ان شاء الله نخلص المنطقة دي عشان ما فيها معجون. شوف لحاله لانه ما فيها معجون زي اللي تحت. شوف هنا في بوية تحتها ثاني مرة. طول الشغل.
الحمد لله خلصت السيارة خلاص زي كذا ان شاء الله. باقي بس نفك القزاز الامامي والخلفي وندخلها سمكر زي ما قلت لكم. اليوم خلصنا الجنب ده والجنب والشنطة القديمة الأولى موجودة جوا في السيارة، هذه الثانية حق بلدها، الرفرف الخلفي والباب الخلفي والباب الأمامي كده خلاص الحمد لله خلصنا. كم وزير استخدمنا؟ 1 2 3 4 هذه السيارة الحمد لله خلصنا. نزلنا البوية بالكامل لله الحمد. الصوت يمكن شوي قاعد يقطع مع الحمد لله خلصنا السيارة بالكامل كذا جاهزة ان شاء الله على السمكة ان شاء الله. ترقب جديد ان شاء الله.